السلام عليكم، يعطيك العافية عم أبو حمزة. بس مشان تنبه الناس، أنا هذا الرقم اجاني هلا من تقريبا من شي ربع ساعة، اتصلوا علي قالوا لي أنت اسمك فلان فلان، قلت لهم إيه، فقالوا لي إنه أنت عليك قسط لازم تدفعه من هون ل5 دقايق 10 دقايق، معك مهلة 10500، إذا ما دفعته نحن حنقدمه للحجز. فقلت لهم انتم ما عم تحكوا، طيب مين الشخص انت، ايش هو هذا اللي انا ياخده منكم؟ فقالوا لي انه، قلت لهم طيب انتم ما عم تحكوا، انت فلان فلان، قلت له ايه، قال انت ساكن في زيتون بورنو في المنطقة الفلانية بشارع الفلاني رقم البناء كذا، قلت له لا غلط، انا بارك في غير محل. فعملوا هيك سكروا التليفون مباشرة. فمشان نحن تنبيه للناس، هذا الرقم، هذا الرقم، هذول جماعة نصابين حرامية، فيعني لازم نوعي الناس عن هذا الشيء، لأنه في كتير ناس يا حرام عم بتطب بهذا الموضوع وما عم تعرف، لأن لحد الآن في ناس عم تغلط، عم بنصبوا عليها.